نحن الآن أمام ضريح محروق الروح حافظ الأسد. الآن في هذا المكان نبدأ بالدخول إلى ضريح محروق الروح في هذا المكان. عم بتعس عسيس يا محروق الروح. لك يلعن روحك، يلعن روحك في قبرك. الله يلعن السرسوبي ورا ظهرك. الله يحرق روحك في قبرك يا ابن الحرام. الله يحرق روحك يا ابن المتعة. الله يحرق روحك مثل ما حرمت أبويا العلاج يا ابن المتعة يا ابن الحرام. الله يحرق روحك. الله يلعن بكرات ظهرك بكرة بكرة. الله يلعن بكرات ظهرك بكرة بكرة. الله يلعن روحك في قبرك. أقسم بالله لو ما حرام وديننا بيمنعنا نبش القبر لخلي عظامك مكاحل وانتقم لكل سوري حر يا ابن الحرام، يا ابن المتعة، يا ابن أمك الزانية هونيك اللي جابتك من ظهر أخو قحبي مثلك. يلعن روحك في قبرك، يلعن روحك في قبرك، يلعن روحك، يلعن روحك، يلعن روحك. سخرت البلد كلياتها، كل هي البلد سخرتها لمين؟ سخرتها لك ولعيلتك ولكل الخنازير اللي مثلك. وينكن يا شبيحة القرداحة يا كلاب؟ أسياد هذا البلد هني هذا الشعب بدون طائفية، كل الشعب هني أسياد هذا البلد. هون في القرداحة يا شبيحة القرداحة يا كلاب اللي هلق متخبيين وحربانين. إن كنتم رجال كملوا طريقكم وانزلوا، انزلوا واجهونا. شبيحة اللاذقية اللي دمرتوا الشعب بمختلف طوائفه واغتصبتوا النساء في السجون بأوامر من مين؟ محروق هالروح يا رب دخيلك. لك الله يحرق روحك في قبرك، الله يحرقه هون ولا هون. كيف عم تنحرق هلق؟ اشو عم تحس؟ اشو عم تحس؟ يا رب خليه يطلع يشوف. الله يلعن روحك. مشان مين قتلتنا كلياتنا؟ مشان مين يا محروق الروح؟ والله العظيم اقسم بالله العظيم كنت متأكد انه رح وصل لهي اللحظة. كانت الناس تفكروا حلم. يا محروق الروح حرمت الناس العلاج وخصصتها لعائلتك.